بعمرك شايف تبر هم جميل وهم راقية وهم اداء كلش روعة وهم يعني بالسعر المناسب؟ نعم، هاي تبر بها كل هاي المواصفات. جبنا لكم اروع تبر متوفر بصفحتنا، تبر كلش راقية للمحبين سفر الرحلات وتسلق جبال وهم المغامرين. بها قاطع القايش او للحبال، وهمين تبر كلش حادة وعنده قبضة كلش مريحة، مصنوع من خشب باللون أسود أو أبنوس، وهمين منقش على شكل نسر كما تشوفون، ومنقار نفس الشي. وتجي وياها جرام مالتها مصنوع من قماش كما تشوفون، وهم بها مكان خاص لتشيل الحزام، تقدر تاخذها وياك لأي مكان. وطول الكلي 23 سنتيم، وطول الرأس 10 سنتيم، وفقط تجي بسعر 25,000.